السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفة بزاف هايلة توالم مع قهوة العصر. جبت لكم وصفة البريوش. قبل ما نروحوا للوصفة تاعنا ديروا لي جيم وابونيو راشان يوتيوب باش يلحقكم كامل جديد. نبداو على بركة الله. المقادير لهاد الوصفة: نحتاجو كاس حليب دافي، نص كاس زيت، شوية فوق الربع سكر، عندي لافاني، زيت تاع القارص، شوية ملح باش ما تجيناش العجينة نتاعنا صامتة، خميرة نتاع الخبز، بياض بيضة، وباكي لا ليفور. ونكملو نلمو العجين تاعنا بالفارينة. اول حاجة نجيبو ريسيبيون واش نديرو فيه، نحطو هذاك الحليب الدافي، ما لازمش يكون بارد وما لازمش يكون سخون بزاف، تياد. نديرو فيه هذاك السكر، قلنا ما راهو ربع ما راهو نص، شويه فوق الربع وشويه تحت النص بيناتهم. نخلطوا كلش مع بعض ونزيدو نديرو معاهم هذيك المغرفه تاع الخميره. نخليو الخليط تاعنا حتى يختمر معانا ومن بعد نكملوا باقي المقادير. هنا بعد ما خمر معايا هذاك الحليب والخميره والسكر، نروحو نكملوا نحطوا باقي المقادير. اول حاجه واش نحطوا 4 كاس تاع الزيت وصفار بيضه، كيما راكو تشوفوا صفار بيضه فقط. نحطوا فانيلا، مبشور البرتقال والملح باش ينسمونا العجينه نتاعنا، والملح باش العجينه ما تجيناش صامته. نخلطوا الكل مع بعض. والان نبداو نلمو بالفارينه. نضيف الفارينه تاعي غير بالعقل، ونضيف معها كيس خميره حلواني. ونبدا نخلط الكل مع بعض. كل مره نضيف الفارينه ونخلط حتى تتلم لي العجينه نتاعي. في هذه المرحله نحط الفوي ونكمل بيدي. هنا راني لميت العجينه، ما لازمش نشفها بزاف، نخليها شويه تتلاصق باش تبقى لي خفيفه. نحطها فوق لو بلان دو طرافاي تاعي، نحاول نعركها بين يديا حوالي دقيقتين حتى 3 كيما راكو تشوفوا. هنا راهي واجده العجينه نتاعي، نردها تخمر في الغيسيبيون ونعاود نولي لكم. هنايا واش راح نخدم معاكم كريمه الشوكولا، تقريبا تجي تشبه الشوكولا تختيني، لكن نخدموها في المنزل. واش راح نحتاج فيها: كيلة كاكاو، كيلة سكر، كيلة حليب، وكيلة نتاع الزيت. انا كيلت بالفنجان تاع لاتاي. نبداو بالحليب، نبداو بالسوائل اولا باش هكا كي نديروا النواشف فوقهم يتخلطوا لي بسهوله. خاطش اذا بدينا بالنواشف ومن بعد فوقهم السوائل راح يلصقوا لي من تحت ومن بعد نحصل وما تخرجليش الكريمه كيما نحبها انا. فوالا، راني حطيت الكيلة تاع الزيت والكيلة تاع الحليب، ومن بعد نجيب نخلط الكيلة تاع السكر مع الكاكاو البني، نخلطوهم مع بعض بالملعقة ونضيفوهم على الحليب والزيت، ونبدا نطلع فيهم
بالبغا. كي نحسهم عقدوا معايا نبدا نضيف في الزيت غير بالعقل وهما يطلعوا كيما نطلعوا لا مايونيز. كل ما نضيف الزيت بالعقل هي اللي تطلع معايا الكريمه. كي تلحق للقوام اللي راني حاباته نضيف لها مغرفه كبيره نتاع الحليب باش نريقل الكريمه نتاعي. هذا مكان راح تكون الكريمه نتاعي واجده. وهاي ليكم كريمه الشوكولا اللي خدمتها. شوفوا كيفاش جات. انا راح نحشيها في البريوش. مام البنه نتاعها ما شاء الله تجي وكانها شوكولا تختيني. شوفوا القوام نتاعها عن قرب. تقدروا تحشيو بها البريوش، تقدروا ديروها مع لي كريب. هاي ليكم العجينه نتاع البريوش. شوفوا كيفاش خمرت. انا ندير الفارينه سور لو بلان دو طرافاي ونحط العجينه تاعي باش نبدا نشكل في كريات البريوش اللي راح نحشيهم من بعد. فوالا نجي نقسم عجينتي على 2. نحاول نقسمها الى نصفين متساويين باش هكا كي نخدم ليبول يجوني نفس الحجم. نروحو نوجدو ليبول تاعنا مع بعض باش نحشوهم بالشوكولا. وهنا بعد ما وجدت كامل ليبول تاعي نجيو لمرحله الحشو. انا راح نحطهم راح نحشيهم ونستفهم في ان سيرسو باش يجوني خبزه واحده. شوفوا كيفاش نبدا نحل بلا بول ونحشيها بكريمه الشوكولا اللي خدمتها بهذه الطريقه. ونحاول نغلقها بلا ما تخرج لي الكريمه، غير بالعقل، لانه لفت خرجت الكريمه راح تتخسر لكم الحبه وما راحش تنغلق معاكم. وكي تكون الطيب وتخمر وتدخلوها الطيب راح تفيض لكم كامل هذيك الشوكولا. نحاول نسقمها باش تجيني كي الخبيزه مدوره ونروح نحطها في السنيوه او في السيرسو اللي وجدته. هاي لكم الخبيزه تاعي. راح نزيد نشكل معكم خبيزه واحده اخرى. بنفس الطريقه راح نحلها، نحل غير بيدي ما نسحقش حلال. نحشيها بالشوكولا. ونغلق عليها غير بالعقل كما قلت لكم باش ما تفيضش معانا هذيك كريمه الشوكولا. فوالا كما راكم تشوفوا نسعفها غير بالعقل ونحاول نشكلها كي الخبيزه. نروح نكمل نعمرهم بالكريمه ونستفهم في السيرسو باش يولوا لي خبزه واحده ونوريها لكم في الاخير.
شوفوا الخبيزات تاعي بعد ما كملتهم وحطيتهم في السيرسو، بقاو لي زوج خبزات درتهم انديفيدوال، راح نخليهم يخمروا. وكي يخمروا لي ندهنهم من الفوق بصفار بيضاء، ودرت له شويه حليب وشويه قهوه كحلاص. نحطوهم في الفور يطيبوا على 200 درجه حتى يحمروا. كيما راكم تشوفوا هنا راني خرجت البريوش تاعي بعد ما طاب لي على 200 درجه مئويه. حمر لي مليح. اللي عنده فور فونتيلي يشعل مع الاخير الفونتيلاسيون باش تتحمر له مليح الخبزه تاع البريوش تاعو من الفوق. بعد كي خرجتها دهنتها بالعسل، وتزيين اختياري، درت لها شويه كاوكاو محمص كونكاسي. ورشيتها بالشوكولا اللي خدمناها. وهاي ليكم خبزة البريوش تاعنا واجدة. ان شاء الله تكون عجبتكم وجاتكم سهلة لا غوسيت. جربوها وردوا لي بالخبر. ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو، ابوني لاشين تاعنا باش يلحقكم جديد، وبالصحة والراحة.